أيث مثلنا في السماثين العسلامة نون غير تذولت نون إدي تسوغلنا كيم كل دورث مفاهيم مازال ديما لا نتشتير لا نصدقو ثمسلاي فين يعني انت وشولت فين يعني ديما يخامنا فين دي شودنا كاين غير العلاقة أري لنا كاين ير ورقازك تمطوثيس أين قلقنا ذيلين أين يقول منا أين يصلحن أريا وين يخمن غكاين أريا وين يخمن غكاين غير لهنا غير ثفاث غير ثلويث نيود الدورتي قاعد دانا مسلاي فين يننا كاين يشد غير وغورن غير يسنانن غير يدي ديشنا كاين إكزمرا ذي يخدم ورقاز نغيث زمرا تخدم في مطوث نغي زمرنا تخدم عندي سين سن ذي العلاقة نسن ورسن ديوين الهم رسن ديوين الشوال رسن ديوين الخلاف غيني مقارنة كيمو سنوان مدمرات العلاقة الزوجية. المدمرات ذين تهدون ذين سدرامنا كاين العلاقة وين لن يقرح مليح أنو ثيكوال المدمراتي أنسيد ثكنت تسقفاسن بورقاز نغسي تسقفاسن تمطوث بالخصوص يتمثل مريلين لمريين أزقنا مقران سيكد سي تمطوث إل من دوان شتايين نبغى ديما أنسفسو سامسلاي نبغى ديما أنو أنا نصح إرقازن ونصح الخلاث أنو هذا سحذيذرن في خام سن خطر ديما الشعار النغنى تعلم ثيد نقار ميلا نبغى لهنا ميلا نبغى ثلويث ذي ثمتنا إلا قضي ثزورا أنسعو لهنا ونسعو ثلويث ذي خامنا أسيد كمل أحريش ويس ثلاثة فين يعني كاين لومورك زمرنا ذهو الدنت العلاقة نقطة ثمزواروث أيني مقارني مسناون التسلط والديكتاتورية. الديكتاتورية كين مريليون يبقون يتحبين يتنادي ذا الرئيس كان يعدين يتحبين يبقوا أنه ذا وليس كان يعدين والمشكلة مقرن أنه أتصق خام النغ إلى وانشتي يظهر دوانشتي لأنه ربي يسمي إذا غد يوم راه نخدم يخامن إنادا خامين أخاماكي سيت اون انستيتيسيون ديال المؤسسة والمؤسسة ياكين إلا قد تسعو قرو إلا قد تسعو مضبر ورزميرنا راه ذي نسيني قرا ديون وخام خاطر مالا نسيني قرا ديون وخام أخامين أذي غرق أما الفابور ميلا سداونت سيني نهارا الفابور أكين أذي غرق ووالس المعنى التسلط والديكتاتورية زمرا داوين الهلاك ذا مقران الطن ذا مقران يخامنخ والتسلطين ايردي كنا كاين سي الجهة تمطوث بالخصوص ميلا ثمطوثاكين تسيني قلان تخدامت تصمطوثي قلان يعني تسعة الشهرية تسعة الكفاية تسعة جورني ثمطوثاكي ميلا ذكر داك ذكيون وخام اذن تساثي تسمقران اذن تساث كان يسعان الوالدينيس ذكر ذكيون العز ذكر داكاين ذكيوث نتمايشت ذكر داك ذكيوث المعاملة ذكو خام سن لاس حديدر فلاس مولانيس فمرث جوج تخدم خامة تروح سرقازيس فالتنشئة نينا لما نيرني ثول فاكني دخم باباسك ذي ماس أتستوي سخم برقازيس وسل وقت كاين أدي ظهر أنه ثمطو ثاقيني منقارن كوني ذي الدين نغ ذي الشرع نغ المرأة المترجلة صدر تسمطوث ولكن العقلية الفهامة لو كومبورتمون درقاس العقلية الهضرة المواقف المعاملة ذو رقازيس أماكن درقاس بالتالي الصنفين يوعار مليح بريلي مقرد ورقاز صمطوث من هذا الصنف مرات تمسلي ذي تهضر أماكن درقاس وتخدم راه القيمة أنو ذن تسث ذلنثا تصمطوث لبسا ينس ذي اللبسة برقاز
لي كومبورتمون ينس لي كومبورتمون كركازن، وبالتالي أركاز مرسيني يوث الهضرة غير ذا سدر 10 مري الغلط ذي ساكا يوثن الغلطة تمزيانت أد يعني أد يغلي يني أد يغلو خام جهنم وثيك ولا كاين أركاز مريلين ذي العبد قلان ذا عقلان العبد قلان يعني يرزن ذا العبد قلان يعني ذا سسام ذا العبد قلان ديما يجب ذي مانيس العبد ديما هذا سي ساعد داين افيك لو طون فهمتو ثاقين تزمرا تفهم باللي اركازايين ذي العبد قلان ضعيف الشخصية، اتفهم باللي ضعيف الشخصية، فشوية شوية كاين ثمتو ثاقين تسوغالات السيطر اتسوغال يعني المنطق ولاش الهضرة ولاش هذا سديني ولا هذا سديني 10 هذا سديني كشتيني ذا خدام كيني تا خدامت كشتيني لا دسك الشامض كيني لا دسك الشامة ورك حوايج غارة زمر غي العمري وزمر غي كلشي تا خدام تسعة خامن زيادة تسعة طوموبيل يمانيس تزمري العمريس، وبالتالي مثل هذه الأمور مثل هذه المسائل تساوين دايث مثلا تساوين داين منقر التسلط والديكتاتورية قخام من دونش تاقي حتى ذي الدين النبي صلى الله عليه وسلم إنيك من بين الصناف الخالة 3 نتاعت ربي يوم القيامة المرأة المترجلة تصمت في قلان تصمتوث ولكن ثغال تسعى العقلية تسعى المعاملة برقس تين نقراكني ذا عيش راجل تصمتوث ولكن ذرقس فغير من دون شتاقين بغاد نيني باللي الطنايين الهلاكي لنا كذا خامنا يتساوي الهم ذا مقران فغير قاز هذا يسوسم هذا يسوسم هذه الدم لا ما حد وسنا كاين الكاس هذا يتشار وما يفاث يتشور الكاس ايث مثلا ادي يوزع ادي فرغين الى نيس فغادي الدم ما حد وسان يا ما تسيوث هذه جديك سير العيب نغ ما يلا يخدم يعني الصالحه سلع قال كان سيني ورد قيم ذي ثم عيشت ورد يقيم ذي وخام كيمين تقول بريدي مكين يدو بريديو السبب لماذا وهي المرأة المترجلة وثيك والها لك جيت سنتضح حتى الدريا لأنه الدريا مرات تولينا كيمات سن تسيطر في ذات السن أذو غان شوية كيين أذكرهن ثيمة تنسن بل أنه ربما الدريا يقلن دي مزيانا أذ سوالين العلاقة يخمن السنكة يربابات السنة كذيمات السن ولا ذنوثني يزكان مري لي جوجنا كاين اذو غالن ولا ذنوثني ادر نتصار إبابات السن سي الخلاث نسن وليث كان يثمث نسلت كان مليح اميك ما يلا يتواليك ديما يكاين تتوحقر الزات نتمطوثيك اثيما تميلا ميمي اكم يتوالي ديما تسيطرض ترجلض فرقازي مكايد قخام ازكان ولا ذنتسا مري مغرد يخدم خام ولا نتسا ذا شو راه يخدم ادير تصار ادي يغال نتسا ذا المتسلط في مطوثيس وقرن دي مسناون تسلط الرجل اهون من تسلط المرأة سيتادير ماشي المعنى نس الديكتاتوريين حاشا ثمطوثيت يخدمن دقو خام وانما حتى لن يرقازن ذي رقازن ولكن خدمن ديكتاتورية دقو خام نسان المنطق ولاش الهضرة ولاش ولكن مسناون الخبراء قرند لهلاك كيما يكادس الجهه نتمطوثي قوار نكثر تسلط الرجل اهون من تسلط المراه المن دوان شتاي نبغى دنيني امر ذا اللي بغي ام كل يوم ديك السنه دي السنه مكانيس ام كل يوم ديك السنه دي السنه مضيقيس ارقاز تقوم كان بارقاز ثمطوث قوم كان نتمطوث وما يلا نبغى يعني العلاقه يجي تدو غير الزداث وريتسيلير الهلاكي امر ذا اللي بغي ثمطوث حتى ولا ما إلا تسخدام حتى ولا ما إلا الساعة الشهرية حتى ولا ما إلا تسطف أفوس قفوس نسد ورقازيس ولكن مرد اللي بغي أذي قيم ذا رقازيس يود الحالة تضوع يود الحالة ذا السموزقث يود الحالة ذا استخدم القدر هذا استخدم القيمة العنصر الأول العنصر ويسين قرن دي مسناون الشكوى المستمرة شو المعنى الشكوى المستمرة يعني مريلي ثمطو ثاقي ديما تشتكي ديما ورثر ضيارة ديما وردس يعجب الحال إني با ساتيسفات كرا وين يخدم ورقاز ديما دا استقار كتشيني تخصد كتشيني ماشي مثانو دينك كتشيني ماشي ملرفقينك
ديما كرا مرا يبدو أوال، كرا مرا يكشم سخام، كرا مرا يفغ ديدس هذا يدو ديدس، ديما هذا سدكوماسي يشتكي، هذا ستشتكي في مستوى الدخل، بمعنى مثلا إمدوكاليك لرفاقيك لا خدمن، لا رنونا خدم الزيادة، سعون المدخول الزيادة، لا بس عليهم كتشيني ديما يعني 19 جورنينيك، 19 الشهرية نينيك، تينا كان ولا شوين يبدلن. الشكوى من الدخل. أشتكي دايما أيضا في تمثلت مثلا الزيارات، شوي تشي نوريه تسجر دارا غاد روح غاسي مولاني، غاد روح غير وكادي يتسيلين، أتسن ترفيقتيو، أتسن تمداكلتيو، من الميت بغا تروح، وين قا تبغى تروح، وما إلى ذلك. لانت الخلاث أيضا يقلان ساعات يعني التصن دريات قخام، شتكينت أيضا في عدم مساعدة الزوج. السينيك تشيني سكوس مراد كشمل سخام، يا غاثن تفضى جرنان، يا غاثن تقيم تفضى بورطابل، يا ثن تفضل التليكوموند، اثن تقيم تقصير لرفاقيك، لا عمر يدفك كذا فوس المعاونه ديال الشغال بخام، لا عمر يتعاون ديال القرايه الواشول، وما الى ذلك. الشكوى المستمره. ايضا ثيك ولا كاي مريلي ثمطو ثايين الساعه كاي خير بغبل خديميس، الساعه كاي خير الخلاف جرس اكو ذي ماس جارتيس ميلا غركازا قدي ما يصدلامي تيقرص بلي واقي ماشي ضراي ومرد البغوت خدم دركا اتسكوماسي لا ريكلاماسيون تشتكي كتشيني لا عمر تبدي ضيدي، لا عمر يتفكيض الحق، لا عمر يقلاني يعني لا عمر يتصفرحض، وما الى ذلك. هذيكم من ولا كايين اتسكوماسي صدقار كتشيني سكوا سميت دي غوري خورو فيغ لهنا، سكوا سميت دي غورو فيغ ثلويث. Vous pouvez imaginer ثورا ميلا يثمثن العلاقة الزوجية هكا يا ورقاس مطوفيس ميلا رقاس خير ما راه يكشم سخام، خير ما راه يبدو مسلاي، خير ما راه يبغوا غادي يخدم يون شغل ادي يفسي الجهة النظام حاشا الشكوى. انا ير لا ريكلاماسيون رقازايين شوية شوية كنقرني مسنون يولدوا الملل. هذي والورقازايين هذي ديغوتين وري السيفنين راه غنودي مسلاي تمطوفيس، ويزمر الحال هذه وغادي يوصل درجه قرنا سي مسنون الصمت الزوجي. هذه وغادي يسوسو خير ما ردك ماسيوال هذي يفهم لو كان يعني هذا السير هذا الجواب هذا السير كي خير تريريث اتشعل مبير السن هذه وغادي يسوسو شويه شويه. هذه ديغوتين هذه السوسو هذه السوسن خطري واشو يبغى لهنا، يبغى راحة البال، ماشي المعني نسي عجبس وانشتايين، وإنما هذه سوسن بوريفيتي أين لن مقار. هذيك شمس خديميس ديجا نتسايق تشور قرويس ذي الهم ذي المشاكل من برا، ذي المشاكل بردان، ذي المشاكل وخديم، هذه الحق سخام، هذه يف المعاملة يجي، هذه السوسومة دي تسدم المحدوسان إزمر هذا يخدم الحاجة الفلطة تبقرانت في ديال ندمني السين. الشكوى المستمرة وغادي نيغ باللي ماشي المعنى نسألنو ذا الحرام ثمطوثة تشتي ورقازيس فين يلند لي خصاص، وإنما وري لا قارا تسيطر إنه فو با إكزاجيري، ولاش وين يلان يعني ذا الكامل ذو خميس، ولاش وين يوفان يركيني منا غيني السلام أثيم مثينا الخلاث. لا عبد ما إلا يبغى غادي يعلم النعمة ذي إلا وري لا قرا غادي الطلاي وري لا قرا غادي يسمقوا غار وين كيفان غار ثيني كميفان. وإنما أعقل واعلم بلي ذي الدنيا ثاقين أطاس من العباد أرنو في المستوى يقدر تعيشي مكا مي ليلة لخصاص إلا نقصان. أعقل بلي إلا ديما وين العالي لا وين الامر يقلاني يلها ذو ورقازاكينم فوين يلاني يلها العالي بنادم ذي يحمد ربي وثي شكر ودي مسلي ودي يهضر، ولما يلا خير اللي خصاص ساعة ذا العالي بنادم ذي يثنى حذي سسم بارسكو يون ما يلا يتشتكي ديما لا عبد يقلاني تعيشي ديذك ارقازاكيك تعيشين ديذم ما يلا ديما غادا تشتكي غادي يكره هذه يرول سقخام وردي تغيم يرى هذي يروح هذي ينادي وين قريه في لهنينس هذي يف ثلويثيس هذي يغال خما كذا يغال ضد الظلام ميل العباد تزال نص الفرح
الشوق باش هذيك الشم نسيخه من سن ارجز ما الا يسحس باللي هذيك الشم كانت يدمقر غير ثبورث ذا الشتكي ديما ارجز اقول يكشم راه حتى ولا ما يكشم هذيك الشم ماشي سود مقلن يفرح وريد تنشرح راه هذيك الشم ديما غادي يطفى مكان غادي يطفى كاي الشوك هذاك وخام وريد تمسلاي ذا حد وريد يهدر ذا حد افيك لو طون بمرور الايام نغد هنشتاقي زمرا دياوي الملل ادياوي الكره مبيرسن هذه يغالو ركازاكي يزمر هذه يهد العلاقه الزوجيه ذا شو السبه ذا الشكوى المستمره. من بين الاسباب ايضا اللي تساوينا كي تدمير العلاقه الزوجيه تهدون العلاقه الزوجيه مري ليا كاين من كل يوم ديك السنوري تسوياره سيتادير المعنى ينس ارجز مري تعيش ديك خميس وثمطو ثقي مري تعيش ديك خميس اكيد يزمر هذه الحال لحد وسان يون ديك السنه دي غلط ارجز كادي غلط في ثمطوثيس نا ثمطوثا كتغلط كواركازيس فثيك ولكن لان كيران الصناف للازواج ثمطوث اورث تسوياره لا عمر يخدم سكاين كيران الغلطه اتقيم ديما اتيد تسميكتي ادقيم ناض الصن ادقيم ناض تشان ادقيم كاين تقصيرا اسد جبد الموقف ني الفلطني يعني ذي الحاجه قلان تزقان تحضركي يروى النس تحضركي جيلسيس اي رجز جميع ذاك تسو ذو القس الفلاني ذي الساعه الفلانيه قم كان الفلاني اثويني تخضمض هاي ثويني دنيض هثوين جاي تجيض ميلا اورث تسويره ثمطوط ديما غتجبد الطورق ثاي لكرتاي اعقل بلي يشتاقي افيك لو طون يزمر هذه العلاقه. ونفس الشيء الرجل ميلا ثمطوط خدمه سكاي يوثن الغلطه ديما تزيان ثز فيلسيس كيرا ما روحنا تسونا كاين يعني يضبق نثورق ثقي قعدنا كاين هذا السيد يجبد كميني دقواس الفلاني كميني دقو مكان الفلاني ها ثواني تخضمض ورتنحشى مضرة جامي هذا متوغيني تخضمض هكا عدم نسيان المواقف وبالخصوص داكين يعني مسنا ونقارن انور نتسويرا اكثر تصمتوث سيتادير ثمطوث ميلة تخدمك كيرا اللي الواحد ورقازيس نسبة النسيان عند الرجل أكبر الرقازيس مرضي تسو ولكن تمطوس ورث تسويارة من دوان شتاقين نبغى دنيني ميلا نبغى هذه نقص الهم خامنا إلا كانت تسو لو باسي نوار لي بوان نوار ثين قوضين ثي بركانين قلنا عدنت فلانا ذي العلاقاتنا غير كانت تسو نكوني سمايا غربي ذا الإنسان لا ترماد بنادم ما سمي الإنسان إنسانا إلا لنسيانه إلا لأنه ينسى اسميك ربي أيام ذا نكتشني ذا الإنسان خطرات تصوض خطر لا تصوض ميلا رقازوري تسويرا لي بوان نوار يارس تمطوثيس ميلا ثمطوث تسويرا لي بوان نوار قلان يارس دورقازيس افيك لو طون اذو غنكرما روحنا تسون كرما روح يعني ادبذون دو نوفو العلاقه ادبنونا كاين اديس لو بوان نوار اسداو النقطه السوداء اذن تساثري ريجن الطرف الثاني ذي بكا خاطر ما الا غرقازي ولا بلي غلط يبغى اذي ريكتيفي يبغى غادي يصحح لي رورينس اسد جبذ لو بوان نوار ديما اذي يروح حد ينطقوال ارذات السفشل ارذا يعيو المندونش تاقي نقارد اي رقاز اي الخلاث العلاقه الزوجيه ساعه غتغليظ ساعه غتبضض ساعه غتوالد الحاجه اترضي ماني كما كانوا ورتسوال ضرا يود الحالين يعدان في اللون سيدي بوانوار ذكرت تصغر ذفير اين لان يعدا سيدي باسي ورثيد تسارى ثرا اكاي ديما يروار النون ورثيد الصحضار ثرا ديما يروال النون كرا ما تذكر ما كاين يتسركتي في مين يدي تدونا كي المستقبل اد يسوين يعدان يراون لانه لو باسي سي دو باسي وردي تسوغالا راه حتى ما الا ركازاكين ما ثمطوط يخدم يوثنا الغلطه تمقراط ولكن يندم يستغفر يوالد
من تاب تاب الله عليه. وكتشيني يا رقان صمتو ثقي ولا مايلة تغلط تخدميني رار قلق ذي مذن لا نغلط تبغى دوال فكاس الفرصة من كل يوم هذه فك الفرصة هذه فكين شونسي الطرف الثاني باش هاد يغال ورتسعيشي ثرا يعني لو بريزون الحاضر نون سوين يعدن سي دو باسي لو باسي سي دو باسي ما يلام كل يوم ديون يغالد هذه فكم داك اللي يسنغار في قص الفرصة للطرف الثاني. مازال مسلاين غادي يكمل اللي تولين دي تدون جي غاون لهنا تسلويث والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.